الخرافات والإشاعات كثير سهل إنها تنتشر، زي الميكروبات، شخص بسمعها بنقولها لشخص آخر، وهالشخص بنقولها لمجموعة من الأشخاص، وفجأة تتكون عنا شائعة غير صحيحة أبدا، لكنها منتشرة ومتداولة بين جميع الناس. وهالمشكلة دائما كانت موجودة، ليس فقط في هذا الزمن، لكن مع الإنترنت والسوشيال ميديا صار نطاقها وسرعة انتشارها أسرع وأكبر. واليوم رح نحكي عن بعض الخرافات والشائعات الصحية اللي ممكن نكون مفكرينها صحيحة لكنها بعيدة كل البعد عن الصحة. الخرافة الأولى: تناول الطعام قبل النوم مرتبط بزيادة الوزن، وهذا ليس صحيحا. إذا كنت تشعر بالجوع قبل النوم فلا تجوع نفسك خوفا من زيادة الوزن، فهذا أمر غير مرغوب فيه. يمكن تناول وجبة خفيفة صغيرة غنية بالبروتين للمساعدة في تحسين عملية التمثيل الغذائي، ولن تؤثر سلبا في وزنك. الخرافة الثانية: مزيلات العرق يمكن أن تسبب السرطان. يقال أن مزيل العرق وخاصة مضادات التعرق تسبب السرطان، ويعود هذا الأمر إلى الظن بأن المواد الكيميائية الموجودة في مضادات التعرق ومزيلات العرق يمكن امتصاصها من خلال الإبط، وينتهي بها الأمر في أنسجة الثدي، مما يؤدي إلى ظهور الأورام. ولكن تم نفي هذا الادعاء من قبل المعهد الوطني للسرطان. الخرافة الثالثة: الهواء البارد يسبب نزلات البرد. من المؤكد أنك سمعت من والدتك: لا تخرج وشعرك مبلل وإلا ستصاب بالبرد، وهذه خرافة صحية غير صحيحة. السبب الرئيسي لنزلات البرد هو الإصابة بالفيروسات، ومع احترامنا للأمهات لكن ليست هذه طريقة انتشار الزكام، فأنت لن تكون أكثر عرضة للإصابة بالبرد في حال خروجك بشعر مبلل. وإذا بتتساءل عن سبب زيادة نزلات البرد والإنفلونزا في الشتاء، فالإجابة هي أن فيروسات البرد والإنفلونزا تنتشر بسهولة في الأماكن المغلقة، وهذا ما يحدث في فصل الشتاء. لذا علينا أن نعرف أن انتشار الفيروسات ليس له علاقة باختلاف الطقس. الخرافة الرابعة: الموجات المنبعثة من أجهزة الموبايل وأجهزة الميكروويف تسبب السرطان، وهذه خرافة غير صحيحة ولم يتم إثبات هذا الأمر. ما الذي تشترك فيه أجهزة الميكروويف والهواتف المحمولة؟ كلاهما يبعث الطاقة، والمعروف أيضا باسم الإشعاع، وجسمك على سبيل المثال يشع الطاقة لخلق الدفء. هل تلك الإشعاعات المنبعثة تسبب السرطان؟ لا، ولم يتم التوصل أو إثبات هذا الأمر. ولكن لفهم لماذا يمكن للأشعة السينية أن تتلف الحمض النووي، ولكن الهواتف الذكية وأجهزة الميكروويف لا تستطيع ذلك، تحتاج إلى معرفة شيء مهم عن الإشعاع. يمكن أن يكون الإشعاع عالي الطاقة أو منخفض الطاقة. الإشعاعات عالية الطاقة مثل الأشعة السينية وأشعة جاما التي تدفعها الانفجارات النووية يمكن أن تلحق الضرر بحمضك النووي، وذلك بسبب قوتها الكبيرة على جسمك. ولكن الإشعاعات منخفضة الطاقة بما في ذلك النوع الذي يأتي من الهواتف الذكية وأجهزة الميكروويف ليست قوية بما يكفي لإلحاق الضرر بالحمض النووي. الخرافة الخامسة: أسطورة طقطقة أو فرقعة الأصابع تسبب التهاب المفاصل. أسطورة شائعة جدا، لكنها خرافة صحية غير صحيحة. من الممكن أن تثير غضب الآخرين بهذا الصوت الذي تفعله عند طقطقة أو فرقعة أحد مفاصلك مثل الأصابع أو الرقبة، لكن الخبر السار هو أن هذا التصرف لا يسبب لك التهاب المفاصل، بل يأتي هذا الصوت من فقاعات تنفجر في سائل المفصل. هذا لا يجعل هذه العادة غير مؤذية. إذا كنت تطقطق أو تفرقع مفاصلك بانتظام فإنك تعرض نفسك لخطر تورم اليدين، ومن المحتمل أيضا أن تفقد المفاصل بعضا من قوة قبضتها. الخرافة السادسة: شرب 8 أكواب من الماء يوميا. كثيرا ما يقال أنه إذا شربت أقل من 8 أكواب من الماء يوميا فسوف يؤثر ذلك سلبا في صحتك، ولكن ليس من الضروري حساب أكواب الماء التي تشربها، حيث أن العديد من الأطعمة التي نتناولها تحتوي على الماء مثل الحساء والفواكه والخضروات والمشروبات مثل العصير والشاي والقهوة. ويقول الأطباء أن الشخص السليم يمكنه تلبية احتياجاته اليومية من المياه عن طريق الشرب عند العطش والشرب مع الوجبات، ولكن تضطر إلى شرب المزيد من الماء إذا كان لون بولك أصفر داكنا، وإذا كنت نشيطا للغاية، أو إذا كنت تعيش في مناخ حار. الخرافة السابعة: استخدام واقي الشمس في اليوم المشمس فقط ليس صحيحا، والحقيقة أنه بغض النظر عن الطقس بالخارج يمكن تطبيق كريم الحماية من الشمس على مدار اليوم وفي أي وقت في السنة لحماية بشرتك من أي ضرر. الخرافة الثامنة: عليك تناول مكملات الفيتامينات يوميا. ربما سمعت أن مكملات الفيتامينات سوف تعوضك عن أي نقص في العناصر الغذائية الذي ينتج عن حمية سيئة أو فقيرة أو غير متنوعة.
إلا أن غالبية الباحثين لا يوافقون على هذا الرأي ويعتبرونه من الخرافات الصحية، حيث عليك تناول مكملات الفيتامينات في الحالات الآتية فقط: 1. قيام الطبيب بوصفها لك. 2. الحمل، فعلى السيدة التقيد بتعليمات الطبيب في هذا الشأن، وخاصة فيما يتعلق منها بتناول حمض الفوليك. ولكن أفضل طريقة للحصول على حاجتك من العناصر الغذائية هي باتباع حمية متوازنة تحتوي على مواد غذائية طبيعية مثل الخضار والفواكه والحبوب الكاملة والمكسرات والزيوت الصحية. الخرافة 9: وجبة الإفطار هي الوجبة الصحية الوحيدة المهمة في اليوم. هذه الخرافة قد تكون سبب في إصابتك بالأنيميا، حيث أن الوجبات الثلاثة الرئيسية مهمة للتمتع بصحة جيدة. الخرافة 10: من الخرافات المنتشرة جميع العصائر صحية، وهذا غير صحيح، فجميع العصائر المباعة في الأسواق تحتوي على نسبة من السكر أو المحليات الصناعية التي تفسد لك نظامك الصحي. الخرافة 11: من الخرافات التي تتناقل منذ قديم الأزل بأن تناول الأطعمة الغنية بالدهون تساعد على إفساد النظام الغذائي الصحي لك، ولكن هذه المعلومة غير صحيحة، حيث أن الدهون الغذائية ضرورية للصحة، وتم ربط الأنظمة الغذائية منخفضة الدسم بزيادة مخاطر المشكلات الصحية، بما في ذلك متلازمة التمثيل الغذائي. وقد يؤدي نقص الدهون في الأطعمة إلى زيادة مقاومة الأنسولين ومستويات الدهون الثلاثية، وهي عوامل خطر معروفة لأمراض القلب. وهي بتكون بعض الشائعات والخرافات الصحية اللي بيتم تداولها بشكل كبير. شاركها لتوعي الناس اللي حواليك، وما تنسى اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. نتمنى الصحة والسلامة للجميع، وشكرا لكم.